طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب في التراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي. شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكلاب. رأيت الله في ذا الكون ربا، جميع الكائنات له تحابي. شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكذاب. تأمل قدرة الرحمن وانظر، سيهديك التأمل للصواب. ومد الطرف في كل